Je m'entraîne. قالك غولي لي مو دو لا ميم فامي، يعني غادي نربط ما بين الكلمات ديال نفس العائله. صافي، عندنا كلمات منا وكلمات منا، كل وحده غنصلوها بلا فامي ديالها. داكوغ. باغ اكزومبل عندنا هنايا افامي. افامي هي جائع. سونوغير هي يتغدى يقتات. كويزيني هي يطبخ. كونستروير يعني يشيد يبني ولا شي حاجه د لا كونستركسيون كيبني شي حاجه. كوفغير هي يغطي كيغطي شي حاجه. جارديني هي جايه من جاردان، هي entretenir ان جاردان، يعني كتعتني بواحد لو جاردان كتنقيه وهذا. صافي، entretenir ان جاردان. شنو بقات لنا؟ فيرمي. فيرمي هي يغلق. صافي، عندنا لي مو اللي من الجهه الاخرى. عندنا فيرميتور هو الاغلاق. كونستركسيون البناء. جاردان الحديقه. كوفرتور الغطاء. فان الجوع. كويسون الطبخ. نوريتور يعني التغذيه ولا الغذاء. صافي. دابا غادي نصيلو افامي. باش شنو هي الكلمه اللي من هنا اللي من العائله ديالها قريبه لها؟ افامي قلنا هي جائع، غادي نصلوها بفان. شتي الجوع، هي فيها تقريبا نفس الحروف، فيها اف و ا و ام. هنايا كاين اف و ا و ام. صافي، افامي غادي نصلوها مع فان. جائع مع الجوع. داكوغ. بقات لنا سونوغير. سونوغير مع لا نوريتور، هذه باينه، يعني يتغدى مع التغذيه. كويزيني هي يطبخ شي حاجه، كيطبخ كيطيب شي حاجه، غادي نصلوها مع كويسون مع الطبخ. صافي، هيا كويزيني مع كويسون. حتى هي مشتقه من كوي. شتي هي كوي كوي. كونستروير هذه باينه مع كونستركسيون، يبني مع البناء. صافي. كوفغير يغطي مع الغطاء. لا كوفرتور. كوفغير avec couverture. جارديني مع لو جاردان. entretenir قلنا ان جاردان، كنعتنيو بشي حديقه. فيرمي مع fermeture، يغلق مع الاغلاق. صافي. entoure le mot intrus dans chaque liste، يعني كل لائحه غادي ندورو على الكلمه الداخله. لو مو انترو هو الكلمه الداخله اللي ما كتكونش عندها علاقه بلا فامي ديال لا فامي دو مو اللي عندنا. صافي، بحال مثلا هنا لي هو الحليب. ليتيي هما الالبان. لي هو لو لي السرير. لي طاج هما لي برودوي تيغي دو لي باردون، هما لي برودوي تيغي دو لي، يعني المواد لي كان يعني اللي كنستخلصوها من لو لي، بحال لو فروماج لو ياغورت وداكشي. صافي، لي ليتي لي ليطاج. شنو هو الكلمه الداخله عندنا هنا؟ هو لي، يعني السرير، ما عندها حتى علاقه بهاد لا فامي دو مو اللي عندنا هنا. صافي. فورنو هو الفران ولا اللي كنطيبوه فيه. فارين الدقيق. انفاريني. انفاريني يعني شي واحد اللي كي كوفير دو فارين، شي واحد اللي مغطي بالفارينه، هذاك هو انفاريني. فارينو هي بحال دابا شي برودوي كنقولوا إلي فارينو، يعني كي كونتيان د لا فارين، يعني فيه لا فارين. داكوغ، هذه هي فارينو. يعني شنو الكلمه هنا اللي داخله؟ هي فورنو، ما عندهاش علاقه بلا فارين و انفاريني وفارينو. داكوغ. فروي. فروي عرفناها هي الفاكهه. لو فرويتي هي ديك الشجره اللي كتكون بحال دابا شجره التفاح، شجره يعني الفواكه ديال الليمون ديال المشماش وداكشي كنقولوا سي تا فرويتي، يعني شجره ديال الفواكه. فوير هو هربه. فرويتي. فرويتي هي شي حاجه اللي كناكلوها كنقولوا ولا كندوقوها كنقولوا فيها لو غو دو فروي، كنقولوا الي فرويتي. او بيان بحال دابا شي بارفان كنشموها كيجينا فرويتي، فيه يعني فيه يعني اون سون لو فروي داك لو بارفان، ولا ملي كناكلو شي حاجه كنلقاو فيها لو غو دو فروي، هذيك هي فرويتي، شي حاجه اللي فيها لو غو دو فروي. داكوغ. فين هو لو مو انترو هنايا؟ هو فوير، شي واحد اللي هرب. صافي. شوكولا هي الشوكولاته. شوكولاتي. شوكولاتي هو هذاك سولوي يعني كيكون مختص في لا فابريكاسيون ديال الشوكولا، كيبقى يصايب لنا ديك كيصايب الشوكولات وكيصايبوا
على شكل يعني على الاشكال وريضه هذه يعني كيكون مختص في الشوكولات. صافي. شوكولاتي حتى شي حاجه اللي كتكون فيها لو بارفان دو شوكولا، بحال هنا فخويتي فيها لو غو دو فخوي، هنا شوكولاتي بارفومي دو شوكولا كيكون معطر بالريحه ديال الشوكولاته. شوكولاتي. لو كوكوتي هي ديك الشجره ديال الكوكو ديال جوز الهند. يلا شنو لو مو انتر هنايا؟ عندنا شوكولا، شوكولاتي، شوكولاتي. كوكوتي. برافو، كوكوتي هو لو مو انتر. تري بيان. عندنا تيغ الارض، تيغيبل شي حاجه مرعبه ولا رهيبه. تيغان هي واحد الارض كبيره، واحد القطعه ارضيه. تيريتوار هو الاقليم. شنو هو لو مو انتر عندنا هنا؟ هو تيغيبل شي حاجه مخيفه. عندنا هنا بوتيي. لو بو هو داك الفاز الكبير ديال الفخار ديال الطين بلوتو اللي كنديروا فيه الغرس النباتات، هذاك هو لو بوتيي. هو هذاك السيد ولا داك الشخص اللي كيصايب لنا الفخار، كيبقى كيصايب ديك يعني لارتيزون دو بوتري. صافي. بوتيي سي سولوي كي فابريك لا بوتري. بوتيرون هو ديك كي كنقولوا لها بالعربيه بوتيرون، هي ديك القرعه الحمراء اللي كتكون كبيره مدوره اليقطين، هذاك هو لو بوتيرون. لا بوتري هو الخزف. لو بوتي هو سولوي اللي كيصايب هذا سولوي كي اكزيرس اللي كيمتهن لا بوتري كنقولوا له بوتي. هذا لا بوتري هو الخزف. يلا فين هو الكلمه الداخله عندنا هنا؟ تري بيان، بوتيرون. القرعه الحمراء ما عندها حتى علاقه بلا بوتري. شنو بقات لنا؟ لا ديرنيير فامي عندنا اسبري هي الروح، اسبوار الامل، اسبيرونس يعني واحد حتى هو واحد التمني، واحد كنتمناو شي حاجه، اون اسبيرونس. وعندنا هذيك لا ديرنيير ما كتبان لكمش هنا، هي ديزيسبيرونس او بيان ديزيسبوار. ديزيسبوار هو فقدان الامل. صافي. شنو هي الكلمه الداخله هنا هو اسبري. تري بيان. هنايا je m'évalue trouve 5 familles de mots dans cette liste. عندنا هنا une grande liste de mots، بحال واحد اللائحه كبيره، حنا غادي نخرجوا منها 5 فامي، 5 العائلات. داكوغ. يعني الكلمات كيكون عندهم نفس يعني مشتقين من نفس العائله، كيكونوا فيهم تقريبا نفس الحروف كما قلنا لو ميم راديكال. داكوغ. شنو الكلمه الاولى؟ alimentaire. نبداو بها باش عاد نزيدو ياك. نديرو alimentaire. alimentaire هي غذائي. alimentaire. نقلبوا على الكلمات بعدا اللي بحال alimentaire. عندنا هنا ليجيرتي، aliment. شتي هادو هما لي مو د لا ميم فامي. aliment نحيدوهم باش ما يدوخوناش. alimentaire، aliment. célébrer، placement، cohabiter، alimentation ياك. alimentation. شنو عندنا اخر؟ placer، léger، déplacer، habitation، alimenter. شتي هادو هما الكلمات ديال العائله ديال اليمونتي. صافي. اليمونتي، اليمونتير، اليمون، اليمونطاسيون. صافي. دابا غندوزو للمو الثاني. عندنا ليجيرتي. ليجيرتي هي شي حاجه اللي خفيفه ولا الخفه، هذا المصدر ليجيرتي. صافي. ليجيرتي، ليجيرتي. داكوغ. عندها بزاف د لي زاكسون، عندها هنا وحده ايغو، هنا غراف، هنا ايغو. ليجيرتي. صافي. هي الخفه. نسيت واحد الاو هنايا. عندنا او عاد تي. صافي. غادي نصلحها ونرجع. هاني صلحتها هنا او عاد تي. ليجيرتي. ليجيرتي شي حاجه عندها علاقه بليجي. ليجي. داكوغ. ليجي. ليجي يعني شي حاجه خفيفه. الي ليجي. صافي. صافي. ما بقاتناش شي حاجه ديال ليجي. ها هي ليجيرمون. نضربوا على ليجي. ليجيرمون. ليجيرمون هي بخفه. habita، habiter، alimenter. صافي. هادشي اللي عندنا ديال ليجي. صافي. دوزو الكلمه الثالثه. célébrer. شنو قلنا؟ célébrer هي يحيي ولا يحيي ولا يحتفل به. célébrer.
شنو عندنا؟ سيليبري نضربوا عليها بلاسمون سيليبري سيليبراسيون سيليبراسيون. هذه هي الكلمه اللي كتنتمي لا فامي ديال سيليبري، هي سيليبراسيون. صافي هادشي اللي عندنا في هذه الكلمه. نشوفوا بقات لنا بلاسمون. هذه بلاسمون بلاسمون غادي تكون بلاس بلاسي بلاسي ديبلاسي، يعني شي حاجه تو لا ديبلاس يعني كتغير لها المكان ديالها. ديبلاسي ابيتي. صافي هادشي اللي كاين في ديبلاسي ياك. شنو بقات لنا؟ ما كنتش كتبان لكم. بقات لنا كوابيتي. بقات لنا هاد العائله هادي كوابيتي. غنديروا معاها ابيتاسيون ياك، وغنديروا معاها ابيتا و ابيتي. صافي حنا كملناهم كاملين. يعني جايه من السكن المسكن. كوابيتي يعني كتسكن حدا شي واحد. كوابيتي كوابيتي يعني ابيتي ا كوتي دو ياك. كوابيتي شنو قلنا؟ ابيتاسيون مسكن. شنو الكلمه الاخرى؟ habiter يسكنوا le verbe et habitant. صافي هكا كنديروا باش كنستخرجوا هكا لي فامي دو مو. صافي هنايا question numéro 9. pour chaque mot trouve deux mots de la même famille. aide-toi de ton dictionnaire. يعني لكل كلمه غادي تلقى لنا جوج كلمات من نفس العائله. صافي وتقدر تستعن في هادشي بلو ديكسيونير ديالك بالمعجم ديالك وتقلب على لي مو د لا ميم فامي. داكور. جورنال هنا عندنا جورنال هي الجريده. شنو لي مو ديريفي ديالها ولا لي مو د لا ميم فامي ديالها؟ جورنال جريده. غادي نديرو اقرب حاجه للجورنال هي جورناليست صحفي، حقاش ما كاينش شي جورنال سون جورناليست ياك. جورناليست. نقدروا نديرو جورني. لا جورني هو اليوم ولا اليوم. تقدروا ديروا جوغ حتى هي تزيدوا جوغ، ولكن هما طالبين لنا هنايا غير جوج. داكوغ. حنا درنا جورناليست اي جورني. تقدر ديروا جورنو يعني لو بلوريال ديال جورنال هي جورنو. صافي. امي هو الصديق. شنو غادي نديرو؟ لو نون ديال امي هي اميتي صداقه. صافي اميتي. صافي اميتي. شنو غادي نديرو؟ اميكال. اميكال هي حبي، شي حاجه حبيه يعني بدون. بحال دابا مثلا كنديروها هكا في المسابقات ولا في المباريات ديال الكره، ولا كنديرو دي ماتش اميكو يعني حبيه غير بيناتنا ما داخل فيها لا تصفيات لا. صافي. جوايو هي سعيد. المشتقات ديال جوايو هي سعيد. حنا غنديرو السعاده براسها هي لا جوا ياك. تقدر دير جوايوز لو فيمينان ديال جوايو. تقدر دير جوايوزمون يعني بسعاده. جوايوزمون. صافي. جوايوزمون غادي تقدروا ديروا جوايوز. صافي. غنزيد لكم هنايا جوايوز. صافي ها هي جوايوز. كما قلت لكم تقدروا ديروا هنايا جوغ. غنزيد لكم هنايا جوغ ولا نزيد لكم غير جورنو. صافي. صافي. جورناليست جورني جورنو. اميتيي اميكال. جوا جوايوزمون جوايوز. صافي. يلا مي شيغ زيليف نخليكم دابا على بروشين سيونس ان شاء الله. بون شانس.